السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو بغيت ندوي معاكم على واحد الموضوع اللي كيعاني منه بزاف ديال الناس، وبالخصوص الطلبة والتلاميذ خلال هذه الفترة اللي مقبلين فيها على الامتحان الجهوي والوطني. هذا الموضوع هو الخوف والتوتر. بزاف كيخلط بين هاد الجوج، الخوف والتوتر، لكن راهم ماشي بحال بحال. الخوف كيجي في واحد اللحظة اللي كتحس بها بالخطر، ولا كتبدا تخيل شي احداث غادي توقع في المستقبل اللي كتكون سلبيه. مثلا كتلميذ كتولي تقول واش الامتحان غادي يكون ساهل ولا صعيب، واش غادي ننجح ولا غادي نسقط. فهمتوا؟ يعني هاد الافكار هما اللي كيسببوا لك الخوف. ومن الاعراض ديال الخوف الدقات ديال القلب ديالك كيبداو يرتفعوا، كيولي القلب ديالك كيضرب بواحد السرعه بسبب التدفق ديال الادرينالين. وهذا الشيء علاش كتولي تحس بواحد السخفه وواحد العيا، وكتولي تجيك واحد الخنقه وما كتبقاش قادر تنفس بواحد الشكل اللي هو طبيعي. ولكن في بعض الاحيان الخوف هو اللي كيكون الحافز، وهو اللي كيدفعنا باش نخدموا ونحققوا يعني النتائج اللي تكون مزيانه، باش ما نطيحوش في التوقعات اللي توقعنا في الاول. اما التوتر فهو واحد الضغط كيبقى معاك لواحد المده طويله، واخا ما يكونش واحد الخطر واضح. السبب ديال التوتر هو التفكير المفرط وقله ديال النوم والضغط، اما في العمل او لا في الدراسه. وايضا من المسببات ديال التوتر وهي المقارنات اللي كيديروها بزاف ديال الناس، كيبداو يقارنوا روسهم مع ناس الاخرين. فراه خاصك تكون مآمن ولا عارف ان الله عز وجل كل واحد عطاه السلبيات والمميزات ديالو، فكل واحد يركز على راسه وما يبقاش يطيح في هذا الخطأ اللي كيسبب ليه فقط التوتر. دابا غادي ندوزو للحلول كيفاش نقدروا نتغلبوا على هذا الخوف وهذا التوتر اللي كيجينا. اول حاجه بعض الحلول كيفاش تغلبوا على الخوف. اول حاجه خذ واحد النفس عميق وخرجه بشويه. مثلا عاود هاد العمليه واحد 3 المرات، فراه غادي تبدا تحس بالخوف ديالك بدا تيقل. ثاني حاجه حاول تفكر بواحد العقلانيه ودوي مع راسك بواحد الايجابيه. ديما قول راني قادر انني ننجح ولا قادر انني نجيب النقطه اللي باغي. يعني عاود لا تفكر بالسلبيه، فكر بالايجابيه حيت عندك الخيار. ومن الاحسن ملي كتفكر بواحد الايجابيه فكتولي تحس بواحد الراحه. وقول ديما انني راني واجد، درت يعني جهدي كامل والكمال على الله. ثالث حاجه خاص يكون عندك اليقين في الله. حتى لو وقعت شي حاجه خارج يعني التوقعات ديالك، فاعرف ان مورا هذيك الحاجه شي حكمه، وغادي توصل لشي نتائج حتى اللي ما كنتيش كتخطط ليهم. يعني بلا ما تبقى هاز الهم ديال شي حاجه اللي غادي تكون في المستقبل اكثر من اللازم. اما التوتر فباش نتعاملوا معاه اول حاجه واهم حاجه هي التنظيم، سواء في العمل ولا في الدراسه. يعني ديما خاص تكون عندك واحد لا ليست ديال المهام اللي خاصك دير في النهار ديالك، باش ماشي حتى يوصل النهار ديالك عاد تولي تفكر شنو خاصني ندير. يعني قبل ما تنعس في الليل دير واحد لا ليست 3 المهام اللي خاصك دير في النهار ديالك، وغيكون يعني حيدتي عليك بزاف ديال المجهود. ثاني حاجه خاصك تنعس مزيان، حيت النعاس مهم بزاف يعني في التفكير ديالنا وحتى في الراحه. الا ارتاحيتي كتولي تفكر مزيان وكتولي عندك واحد الانتاجيه مرتفعه. ثالث حاجه وهي الماكله خاصك ديما تحاول تاكل ماكله صحيه وتجنب شي حاجه اللي فيها السكريات بزاف. هادشي ما كينفعش، غير كيطلع لك السكر في الدم. خامس حاجه هي دير سبور في النهار ديالك ولا شي اكتيفيتي، سواء مشيتي لاصال ولا جريتي ولا درتي المشي، اي حاجه فيها الحركه فغادي تفيد الجسم والعقل ديالك. خامس حاجه ومن الاهم حوايج هي خاصك تبعد على الناس السلبيه واللي كتضيع الطاقه ديالك وكتعطيك افكار سلبيه وكتسلب لك واحد الايجابيه كتكون عندك في بعض اللحظات، وكتمشي تعاودها لهم ولا شي حاجه. فقط كلشي كيتبدل. يعني حاول تعرف مع من دوي ومع من تناقش المواضيع اللي باغي، باش بحال هكذا ما تتوترش بزاف وتولي تشكك في الافكار ديالك. وحتى لا استدعى الامر ريح بوحدك احسن لك. والا وصلتي حتى لهنا فخاصك تكون عارف ان الخوف والتوتر هما شي حاجه اللي طبيعيه، خاصك فقط تعرف كيفاش تواجههم وتغلب عليهم باش ما ياثروش لك على الانتاجيه ديالك. والى عجبك الفيديو ما تنساش دير لايك، والى كنتي اول مره كتشاهدني فخلي معك متابعه. وبالتوفيق ودمتم متالقين.